السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايش طلبك عيد سيدي؟ الله، هذا المطعم شلون فخم! انت يا راس البطيخ، ايش طلبك؟ ها، شنو؟ انا احلم؟ لا، خلصت يا كنت انا من الصبح واقول لك ايش تبي. الله، هاي شنو دي؟ تعال يا. ايش طلبك الحين سيدي؟ ابغى واحد برجر، يريد يكون double واحد و double جبن و double خبز و double طماطة و double خس و double. وابغى برجرين وقاعد تتفلسف على جدي. بالعافية. هسه أول شي دقيقة صمت. A few moments later. سيدي، بالعافية. أما 100 ريال، ليش العود الأكل هنا غالي؟ النوب أنا شايل 50 ريال والباقي بالفندق. تدفع بالكاش لو بالكارت؟ ها، دا أقول له ما عندي، النوب يقول لي شلون أدفع. سيدي، شو أسوي هسه أني؟ خليك مغمى عليك، أنا هستناك هنا. كيف راح تتصرف انت بهذا الموقف؟ بألف، تضرب بوكس وتهرب. جيم، باد ما عندي فلوس. جيم، حسابي مدفوع من طرف أمك. دال، تقول له سي. اختار طرق المساعدة. اختار الإجابة ألف. ها. قررت الحين كيف تدفع، مو مشكل، هستناك هنا. يا أخي، أنا محتاج مساعدة، المشكلة ما فاد ويا البوكس. اختر طرق المساعدة اللي انت اللي تريدها. اختار الاتصال بشخص. الو الو، منو وياي؟ انا صاحبك دكة بالعراق. يا كلب، انا اطلبك 100 ريال، فينهن؟ الو الو، ما جالس اسمعك، اقسم بالله لان من اكضك اقوم اكلك، ما اسمعك. يا اخي، انت بتوب يا معود، ايدك تساعدني. والله اني ولا مرة بحياتي مريت اني بهالموقف. اختار الجواب جيم. ليش دا تحس يعني مطي؟ الحساب مدفوع من طرف امك. ايش قاعد تسبني؟ تاخذ هذه. اذا اختاريت الجواب باء راح انقتل، بينما الجواب دال فما اعرف شو يصير لي. انا بكل صراحة اختار الجواب دال. يلا اختار، بس يا رب عيدك توفقني وتنجو من هذا الخطر. الحين خافت كي تدفع. سي سي، ها شنو سي؟ نجحت الخطة، يلا انا حاسرت. سي سي. بحبك، وخر عني، هيدا مر. ليش ما دفعت ثمن البرجر؟ انت ايش عليك اصلا؟ أنا المدير المطعم، وإذا ما تصدق بص للافتة اللي هنا. عندي شغلة إلك. ها؟ سي. ايش قلت؟ هالشنو ما يفيد، خل اعيدها. ها؟ سي. ختنفعك السي. اكو هواي دا يسألوني ليش انت تأخرت وعفت القناة، حيث انه اني كان عندي دراسة وردت اتخلص من المدرسة بس ما قدرت. ها فش اسوي لكم؟ المهم يا حبايبي، بعد معاناة قدرت ارجع، فيمكن حنزلكم مقطع كل يوم او كل 3 ايام او كل اسبوع او كل 10 ايام او كل اسبوعين، فاذا عندي مجال اقدر انزلكم مقطع. فارجو منكم اشتركوا بالقناة وحطوا لايك حتى نقدر نتخلص من هذا المعاناة ونوصل 4000 مشترك. لا تنسوا اللايك يا فخمين. Peace.